السلام عليكم الحب ديالنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اللهم امين. عليه الصلاه والسلام. حبيبي رسول الله. المهم الحب ديالنا نشارك معكم واحد الدجاجه كيفاش غادي ننظموها ان شاء الله ونرتبو ترتيب من هذا باش من الطويزين كيجي رائع ولذيذ بزاف بالسبرجال بطا حلوه. والدجاج اللي صايبناه غسلناه ورقدناه ودرناه في الكونجيلاتور كل نهار نجبدو ظريف باش ننظمو الشغل ديالنا. المهم عندي هنا واحد الدجاجة انا خديت منها واخدة منها فخذ درتو درت منو في داك النهار اللي جبتها. عندي هنايا الثومة وعندي قزبر معدنوس عندي الحامض مازال غادي نزيد قزبر يابس تمر البنة تمر الزعفران هادشي اللي كاين الثومة. المهم غادي نغسلو الدجاجة مزيان ونفصلوها بعدا على حساب المقادير اللي غادي المهم غنقادو نرتبوها في الثلاجة على حساب الايام اللي غادي ناخدو فيها الدجاج. المهم كنقيوها مزيان غنديرو داكشي على حساب المبتدئين وعلى حساب الناس اللي كيبغاو ينظمو يعني باش يجيهم داكشي ساهل يكونوا زربانين من الخدمة ولا شي حاجة غيجيو يديروه في كوكوط ويسدو عليه كيجي ساهل بطريقة زوينة. المهم غادي نفصلها دابا غادي نحيد هادوك الجلدات اللي ما الجلود اللي ما ندير بهم ونحيدوهم. الدجاج الا بغينا نحمروه ولا شي حاجة كنخليو ليه الجلدة ديالو، ولكن الا بغينا نطيبوه في الطاجين الاحسن نحيدو ليه الجلدة ديالو بلا ما نخليوها فيه. المهم غندير معكم ان شاء الله غير وحيدة نفصلها معكم ونقادها في سميتو بالسرمولة ديالها بداكشي. المهم الحب ديالي متنساونيش في اللايك وفي ابوني وتعليق زوينين بارطاجيو مع الحب ديالكم. الله يحفظكم ويسهل امركم وشكرا لجميع القنوات اللي كيدخلوا عندي دائما ما كينساونيش كنشكرهم بزاف والقدام معايا بزاف القدام معايا من بكري كنشكرهم بزاف وكنقول معايا كنتفرج لكم في الفيديوهات راه بعض المرات ما كنلقاش التعاليق البلاصات فين كتبوا التعاليق ما تلقاهاش. كندخل مع المرات الفيديوهات قصار كنتفرج ما كنكتب تعليق ما كنلقاش بلاصه التعليق ما فهمتش واش عندي مشكله في التليفون ولا ما فهمتش. المهم ملي كنلقى التعليق راه بلاصه التعليق تنكتب ملي ما كنلقاش راه ما تنكتبش كنتفرج وما كنكتبش وكندير لايك هادشي اللي كاين. امر الله اللي كيشد. المهم هادي الدجاجة هنايا نقيتها غنقيها مزيان داكشي كاع داكشي وسط منها مفيهاش شي المهم مفيهاش شي حاجة. المهم نحيدوها ليها نقيوها مزيان كنقيوها مزيان اصلا هو كيغسل الدجاج كيغسلو مزيان غير الا بقات شي حاجه ماشي هي ديك ولا شي حاجه الجلدات حنا كنحيدوها بحال مثلا الجلده بحال هاد سميتو اللي كيكون داخل الكريه ولا باش كنقولوا ليها كنقيها مزيان مكنخلي فيه حتى حاجه كنخلي غير العظم واللحم ومع الغسيل غادي نزيد نحيد. المهم نقطع على حسب زعما داكشي اللي غنرتبو اللي غادي كل نهار شنو غندير فيه. النهار اللي بغيت زعما ناخد فيه الدجاج شنو غنجبد واخا بقى عندي الصدر هنايا كثر من كيكون الصدر كثر من سميتو. المهم باش نقادو لان الدجاج ديال الناس جوج الافراد اما الا جا شي حد اخر غنمشيو نجيبو الدجاج الا جا الدجاج شي حد اما غنزيدو اما غنديرو كلو اما غنجمعو داك الدجاج اللي عندنا كلو في الفريكو غنديروه اما غنمشيو نجيبو الدجاجه. هادشي كنديرو على حساب الايام اللي عندنا
كنغسلوه مزيان ونقادوه. انا نشارك معكم الطريقه راه كيجي زوين، طريقه زوينه كتجي، هي كتسهل المأمورية من بعد. المهم دابا غادي ندير الحامض. انا من خديت الدجاج لقيت واحد السيد تيبيع الحامض، خديت الحامض، عنده نص كيلو ديال الحامض بحال هاد الشكل الخضر. انا ما كنديرش الملحه في الدجاج، كندير غير الحامض وصافي. ولا ما عنديش حامض كندير الخل صافي، كندير الملحه عفوا غير الحامض صافي، ما كنديرش الملح، لانه هو كيعطي واحد الماده كيكون واكل هو اصلا الملح، فيه الملح، بلا ما نزيد نقتلوه بالملح ونطيبوه بالملح كان يولي. ما زدت الحامض، خليته شويه مرقد معاه وعطي واحد الريحه زوينه ديال الحامض. دابا خليته مرقد معاه واحد شويه وغسلته. هانتوما راه تغسل مزيان ودرته في كسكاس، خليته كيتخضر. دابا غنوجد الشرموله ديالو وغنرجع معاكم. ديك الكبيدات وداك الشي كناصي وداك الشي اما نخليهم بوحدهم كندير بهم شي حاجه، اما غادي الكباد ديال القلوبه وداك الشي نشاركوهم معاهم مع شي مورصو. المهم غادي نوجد دابا سميتو العطريه اللي ندير فيه. المهم عندي هنايا قزبر يابس كيما قلت لكم، دامة زعفران، دامة البنه، غندير واحد شويه الملح كيما عنديش دامة ديال الكنور، ما عنديش بزاف، ندير واحد شويه. غنزيد شويه الملح، زيت القزبر ومعدنوس، ثومه وشويه الملح كيما قلت لكم. هادشي اللي كندير. يمكن لكم ديروا عطريه الا بغيتو نتوما، يمكن لكم لو بغيتو ديروا عطريه ديروا غير، لما بغيتو ديروا القزبر ومعدنوس ديروا غير العطريه بوحدها. كنا كيعجبني القزبر وداكشي يكون قاد. ديال القزبر والثومه تا هما كيطلقوا واحد المذاق ديالهم زويون. المهم زدت واحد شويه ديال الماء، منكترش بزاف، غير شويه، بغيت ديك السرموله تكون تبقى هكا ناشفه، من كترت الماء بزاف. باش تذوب ليا ديك دامة الزعفران صافي. الدجاج بعد ما تقطر مزيان غادي نديرو هادشي كيقول ابيض بالحامض. الحامض كينقيه مزيان وكيخلي فيه واحد الريحه زوينه، كيحل ديك الريحه ديال الزفوريه وداكشي. احسن حاجه هي الحامض. المهم دابا غادي نشرملو كله بهذا الشكل، راه واحد الريحه طالعه منه يا سلام يا سلام. اصلا هو غسلته بالحامض، ودابا قزبر ومعدنوس ثومه، طالعه منه واحد الريحه رائعه زوينه بزاف. المهم غادي ندير ليه بحال هكا، وانتوما معايا تابعوني باش تشوفوا اش غندير ليه. غنطيبو كله. المهم الحوت ديالنا انا قسمتو هكا، درتو على 5 مرات، هو راه 6 مرات دجاجه، قسمتو على 6 مرات. حنا جوج ديال الافراد، جوج الناس، الله يجعل البركه. غادي ندير السلوفان، وما نتوما بعد ما جمعتو هكا بالسلوفان كل طريف بوحدو، من بعد جمعتهم في ميكه وحده درتهم في الثلاجه. المهم الحب ديالنا عندي الملوخيه او الباميه، عندي الصفرال، عندي بطاطا حلوه، عندي البصله، بطاطا عاديه، بطاطا حلوه، قزبر معدنوس ومطيشه. المهم نصيبو ان شاء الله بعد ما غسلت داكشي مزيان نظفتو مزيان. المهم غادي نقشر هذيك البطاطا حلوه وغادي نقاد داكشي. الصفر قطعته ودرتو هكا يطيب، درت معاه شويه السكر وشويه القرفه، واحد الطريف ديال بطاطا حلوه غنديرو ان شاء الله مع العصير، طيبته مع السفرجل
وعندي نبتة حلوة عادية، وهذا هو الدجاج اللي قديته معكم وغسلناه وداكشي. راه الجمد يعني بايت الغد اللي صايبت منو خديت منو. هانتوما كيجي ساهل بطريقة زوينة، غير كتحليو بلاستيكيك وديروه اما في كوكوط اما في الطاجين. طريقة عملية وزوينة بزاف وكيجي لذيذ بزاف. الدجاج عندي كيكون مرقد في العطرية كيجي رائع يا سلام. المهم غادي نحيد هاد الملوخية وغنقاد البطاطا وعاد ندير الملوخية من الفوق. المهم هانتوما كيفاش قادير الطويجين هكا والبطاطا تفرج لها هو كيطيب. المهم كنقادو الطويجين مزيان كنحلقو عليه لان العين كتاكل. تفرج راه طاب والطويجين حتى هو طاب ما شاء الله تبارك الله جا رائع. ديك الملوخية راه كنحماق عليها انا يا تفرج. المهم خضر زوينة بزاف، ديرو الخضر ديرو الطويجينات هكا راه مزيانين للوليدات وصحيين وخبيز ديال الدار. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطويجين هكا كيجي. نتمنى يعجبكم وهادشي اللي كاين الحباب ديالنا. شكرا لكم بزاف وما تنسوناش في لايك وفي ابوني وتعليق زوينين بارطاجيو مع الحباب ديالكم. وشكرا لكم بزاف وديروا الدنيا بسيطه وهادشي اللي كاين. وشكرا لجميع القنوات وشكرا لجميع المشاهدين اللي ما عندهمش قنوات الله يرحمهم والوالدين كيشاهدوا لينا. وشكرا لاي واحد دار لي ابوني، شكرا لاي واحد دار لي لايك مشاهده. الله يرحم لي الوالدين والله يخلي صحته يا ربي الله يعطيه داكشي اللي كتمنى في خاطره. وشكرا لكم بزاف الحب ديالنا وكنشاركوا معكم على المهم شاركوا وصافي راه كلشي كيعرف يطيب.